راكم حابين فيلم تاع زومبي في الجزائر؟ العام اللي رانا فيه على حسب الشوفه راح يجوزك حال. Cette épidémie عندها 4 شهور وهي في بلادنا. D'après les recherches اللي درتهم السمانه اللي فاتت، راهي تبان لي بلي خرج un nouveau variant، parce que راني شفت des nouveaux symptômes. صح طبيب، راك غير زيدنا في stress. عنده الحق مصطفى، طبيب فهمنا غير بالعقل. Déjà حنا رانا عايشين في الخوف ونقتلوا في الناس بلا حساب، رقاد ونسينا يا راح كيفاش نروحو داروا. كاع فيها. ياك رانا نقولو كاين اعراض جدد، la puissance تاعهم زادت، ولاو plus rapides، معناتها يطاكيك facilement، ولاو كيما les zombies اللي تشوفهم في les films. ها حمزه، مع المرض تاعك احرز روحك. طبيب، حنا رانا حابين الحل، قلنا واش الحل نديرو؟ هو اننا ما نفشلوش ونكملوا في طريقنا باش نصوفي la population، وانا عندي فكره باش نخدم ال vaccin هذا المرض. نستحق بنادم جديد واني اتكل عليكم. مصطفى، ما نكذبش عليك، انايا الطبيب هذاك ما وليتش ندير فيه confiance. الدنيا داخله في حيط ويقول لك ال vaccin. علاه، كاش ما بقى بنادم دير فيه confiance؟ ياك خلاص وكاع العيبه. وعلى حساب شوفه راهم يزيدوا، بصح مرار. اسمع، ما تخليش يافونسي بزاف، فرغ فيه سلاح. تيري عليه. تيري تيري. كاينه حاجه، انا حاب نموت بكاع les façons بسبب هذا المرض. تخلص عليك مال زوج ما يعرفوكش كاع، يتيروا عليك ويزيدوا يدوك عند طبيب مهبول باش يدير عليك les analyses. يا حمزه، حمزه، يا حمزه، يا حمزه. كاع فيها. ياك رانا نقولو كاين اعراض جدد، la puissance تاعهم زادت، ولاو plus rapides، معناتها يطاكيك facilement. ها حمزه، مع المرض تاعك احرز روحك. حمزه، يا حمزه. The flavor is so strong, I've missed it so long now. ايا دوكا واش نديرو؟ كي ماشي حنا اللي نرفدوه. اه، دوكا هو اللي يجي يدير، يدبر راسو، يدير به les analyses ولا يدير واش حاب. انا عييت، c'est bon. ياك هو ميت، عليك خايف؟ تيريت عليه بيدك. ولو كان يعاود يحيى؟ ها هذه الخطرة نموت صح. مش تومش براك راهم دايرين كل غواليه جدك. الحالة اللي رانا فيها يا نقابلو يا نموتو. لا لا، هي راح نقابلو، بصح على حسابكم انتوما راح نموتو officiel. اسمع، الطبيب وداير جهدو باش يلقى الدواء، انت عندك كاش حاجة تزيدها؟ انا عندي الحل، دايما نقول لك عليه، نافيغيو غير بوطي ونطوها لكاش جزيره، نعيشو كيما les stars. دير عليا. ها وش بيك؟ راك تسمع؟ آه. يا طبيب، طبيب، طبيب حمزه، دخل direct، دخل direct. صدق قاعد تاريخ بومبا تاعك كنت ناسيها في الطوموبيل. وش بيك؟ هبلت؟ حاب تموت؟ ما راح دير لي والو الله. حمزه، مع المرض تاعك، ياك رانا نقولوا كاين اعراض جدد. الحل هو اننا ما نفشلوش.